يا بس مو هاي وردة بس، يلا خدي هاي ورقة مو وردة، خدي. يا مساء الخير احبتي في الله، عواشركم مبروكه. اتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وبصحتكم وعافيتكم يا ربي. والله خرجت، قلت نحي شويه على بالي، ما بيد يعني شريت اغراض اللي نسحقها للبيت، وحوست انا وبنتي وزوجي، وقلنا نروحوا هكذا نحيو على بالنا شويه. كما راكم تشوفوا رحت الحديقه وشفت فيها وش كاين، استطلعت فيها كل شيء، لقيت اشجار مختلفه. وكما تشوفون نقدم يعني تحياتي وشكر خالص لكل من دخل عندي جديد، شارك في قناتي، فرحني بلايك، فرحني بتعليق، جزاكم الله كل خير. الصراحة أنا تاني نحبكم بزاف وكما تحبوني وكتر، وشكرا لكم كامل كامل كامل، لأنكم يعني تعليقاتكم هي اللي تخليني يعني نكمل ونزيد القدام. تعليقاتكم الراقية كرقي أخلاقكم وطيبة قلوبكم الجميلة، يعني دمتم أوفياء لنا ودمنا أوفياء لكم. وأكيد كما تعرفوا في الغربة العواشر والعياد كامل يعني يكونوا عندها طعم مختلف، مش كما البلاد، مش كما مع الأهل، مش كما مع الأقارب والأصحاب والأحباب. ولكن أكيد رغم أنه يعني المرض اللي كاين عندنا وجا عندنا هذا مرض كورونا، يعني خلى تاني يعمل مساحة تاني ومسافة بين الأهل. ديجا أصلا الأهل راهي بعيدة بلا كورونا، يعني صراحة يعني بلا ما يعني نطولوا الحكي وكلنا عارفين هذا الشيء. معظم الناس كاين الاهل ما يتلاقاوش مع بعضهم، كاين بزاف ناس تجي الخاص وتحكي معايا يقولوا لي رانا كيف كيف يعني كيما زمان وكيما دوك، يعني ما راهيش تبدلت الحالة. يعني في زمن كورونا ما كاش صحة عيدك ما يتلاقاوش الحباب غير بلي ميساج وبالفيسبوك ولا بالتليفون. كيما زمان كنا لازم نجو، لازم نقولوا صحة عيدكم، ولازم يعني كانت عندنا عادات وتقاليد بزاف مليحة زمان. ولكن دوك تبدل كل شيء، كل ما نكبروا يجي جيل جديد يبدل لنا الدنيا راهي هي على فكرة، الدنيا هي ولكن العباد اللي تتبدل. دونك الجيل هذا اللي يتبدل حتى عاداتنا وتقاليدنا ما عدناش نعرفوهم صراحة. عادات مختلفة، تقاليد مختلفة، يتبعوا بزاف الأوروبيين، سواء في قصة الشعر، سواء في اللبس، سواء في كل حاجة. تقريبا رايحين ينسونا يعني اشياء بزاف جميله يعني في عاداتنا وتقاليدنا. ولكن انا ضد هذا الشيء، اكيد مستحيل ننسي ولادي عاداتي وتقاليدي الجميله. حتى لو كان انا عايشه في الغربه ما نديش عاداتهم وتقاليدهم صراحه، كل واحد يعيش بعاداته وتقاليده. كوني انا زوجي عربي، علاش ندي عادات وتقاليد ناس ما همش من طبعي ولا من يعني انا تربيت معاهم. على كل حال الغربة صعيبة على الجميع، وكل واحد يعرف كيف يخلق السعادة يعني لعائلته، عن طريق شراء أشياء يفرح بها الوليدات، ولا يسعد بها أمور يعني خاصة. يعني كل واحد كيفاش يعرف يتصرف بطريقة أو بأخرى لإسعاد العائلة نتاعو، سواء كانت كبيرة ولا صغيرة. الله يبعد علينا كل حزن، الله يبعد علينا كل بلا إن شاء الله. والله إن شاء الله يزول علينا هذا المرض نهائيا إن شاء الله. ديجا الحمد لله تحسنت الحالة، ولكن ما زلنا رانا انه لازم نحطوا الكمامات، يعني ضروري نحطوا الكمامات. ما زلنا رانا نحطوا فيهم كي نخرجوا لبرا. على كل حال كيما راكم تشوفوا هكذا راني نتجول مع بنتي، راني شاده فيها وهي راهي من ورايا تتبع فيا. كيما تشوفوا هاد الشجره يعني داتني الفضول ورحت للخاص. اكيد بطبيعه الحال رحت للخاص عند الأميمة الحنينه الله يطول في عمرها، ام صديقتي غاليه. قلت لها وشنو هذه، يعني عندها حبات هكذا وخارجين هكذا عندها سنونها. قلت لها تعرفي هذه؟ قالت لي اسمها الزنين، شجرة الزنين. قالت لي الحبات هذه يحطوها مع السكر يغليوها في الماء حتى تولي كي يسيروا يشربوها اللي عنده الكحة. يعني ما شاء الله خديت من عندها معلومة. الله يطول بعمرك هنا نقول لك، ويخلي لك وليداتك ان شاء الله بنيتاتك، وتشوفيهم كما حبيتي اكيد طبعا، وتفرحي بهم اكثر واكثر ان شاء الله.
وربي يعني يفرحك في حياتك الخاصة والعامة. لميمة الحنينة بزاف نحبها، ويعني من مقام الوالدة نتاعي. كما راكم تشوفوا هذه هي الحبيبات الصغيرة، راكم تشوفوا ما شاء الله. الحمد لله عرفت معلومة بفضل لميمة الحنينة، جزاك الله كل خير. واللي ما يعرفهاش راهو عرفها، واللي يعرفها يقول لغيره معليش. والله حاجة تفرح الواحد يعني يعرف هكذا معلومة مليحة. سبحان الله تعجبت ليها، لقيتها يعني فيها بذور هكذا، يعني فيها تشويق. هي هي شجرة يعني فيها تشويق، يعني البذور شو هاد يعني يخليك بزاف يعني تحب تعرف وشنو هذه. يعني هي عندها خبرة بزاف كبيرة في الميمة الحنينة، في النباتات وكل شيء عندها خبرة ما شاء الله. لذلك قررت يعني نبعث لها في الخاص، وحكيت معها وهي قالت لي. وكما راكم تشوفوا احنا نديروا هذه الدورة الخفيفة. ابقوا معاي وشوفوا الجولة للأخير، وما تنسونيش بلايكاتكم وتعليقاتكم الجميلة اللي تشجعني وتفرحني. ابقوا معاي وشوفوا الفيديو للأخير. لن ينسانا الله، سيؤتينا من الغيب أحلى، فينسينا ما قاسينا. لن ينسانا الله، لن ينسانا الله، وسيغنينا به عن سواه، فلا نطلب إلا إياه. لن ينسانا الله، لا ينسانا الله، ستحط قلوب وجباه على أرضه شوقا وصلا. لا ينسانا الله، لا ينسانا الله، سيؤتينا من الغيب أحلى، فينسينا ما قاسينا. لا ينسانا الله، لا ينسانا الله، لا ينسانا الله. كما راكم تشوفوا راني نزيد نوريها لكم مليح. الحبوب راهي تبان احسن من قبل، ولكن تاني ننصح نصيحة اللي لازم يعملوها البنات. ما تشربوش يعني اي حاجة تلقاوها حشيشة كما درك هذه لقيتوها تشربوها فورا. لا خصوصا المرأة اللي تكون يعني مقبلة على الزواج، يعني لانه في بعض يعني مثل العقاقير هذولا كما يقولوا حنايا زمان الحشاوش يعني كل النباتات هذه ماشي تشربوا نيمبورط كوا. يعني كاين اللي تشرب ممكن يموت لها لو بيبي، كما القرفه اللي ما عندهاش بزاف ناس معلومه، وناس بزاف راهي يعني راح لها البيبي تاعها عمليه اجهاض صرالها بسبب انها شربت القرفة. يعني في الاول في الديبيو تاع الحمل راهو لو بيبي يروح منك، يعني يعمل لك عملية اجهاض، يعني يصير معك عملية اجهاض. فلهذا يعني ننصح كل بنات ما يشربوش الحشاوش هذه، وكمان ما كان له لازم بعد استشارة الأطباء، أو كمان استشارة يعني الخبيرات في هذا المجال، يعني في المجالات تاع يعني النباتات. يعني تضرني تنفعني ما تضرنيش، هما يعرفوا أحسن منا. ومن الأحسن المرأة الحامل لما تكون يعني حامل ما تشرب حتى حاجة، لا نعناع لا قرفة لا والو، خصوصا في الشهور الأولى. يعني ماش البنات راني نشوف فيهم يعني عندهم عادي، حتى كاين بنات مزوجين وما يعرفوش. الدرجة كاينة وحدة راهي صرات لها عملية إجهاض وهي في شهورها الأولى شربت القرفة، فوالا ما تعرفش. دونك الإنسان لازم يسأل، ما يشربش أي حاجة. يعني ما تقولوش الدواء فقط، حتى نوع من أنواع النباتات ردوا بالكم، يعني الحشاوش مثل الزعتر النعناع القرفة ما تشربوش. يعني دائما تردوا بالكم. كما تشوفوا الجو رائع بامتياز، ولكن السخانة بزاف مع العلم ما خرجتش يعني في وقت يعني يكون السخانة بزاف، خرجت في وقت متأخر. شوفوا كيفاش راكم تشوفوا الجو، الشمس ما زالت يعني ما شاء الله.
هنا كما راكم تشوفوا الهلال، شوفوه حصريا في قناتي. سبحان الله، شفتوا صدفة قلت نوريه لكم ونعاود ونقول لكم مبروك عواشركم وينعاد عليكم بالخير والصحة والهنا ان شاء الله. انا رايحة دوك للدار بعد ما قضيت شريت لوازم للبيت اللي خصتني. ما صورتش كل شيء باش ما يطولش عليكم الفيديو. المهم بعد ما عملت العشاء وخلصت تعشيت، عملت حلوة باردة تاني دوك تشوفوها. صراحة جات بزاف مليحة، واكيد اكيد ضروري لازمني نعمل الجاتو، لانه الجاتو بزاف تحبو بنتي، خصوصا الجاتو المادلان هذا بزاف تحبو وانا ديما نعملو، وجات ما شاء الله تحفة تحفة. هاد المرة جات كيما يحب الخاطر، جات شاهقة الارتفاع كما تقول ماما نونا. اني نوجه لها تحياتي الخالصة لها ونقول لها كل سنة وانتي طيبة يا قمر. يا أمي الغالية. على فكرة أنا نعرف بزاف ناس في اليوتيوب، ناس كبار رزان، نستفاد منهم، ندي العبرة والخبرة من حياتهم اللي عاشوها. صراحة قد ما تتعلموا من ناس كبار قد ما تفهموا الدنيا، ومازال مادامنا عايشين مازال نفهموا كتر وكتر. والغربة علمتني كتر من اللي تعلمت كيما كنت في بلادي. تعلمت بزاف حوايج، تعلمت الصبر، تعلمت كيفاش نصرف في الدار، تعلمت كيفاش نشوف اموري، يعني كلها بزاف حوايج. كاينه تاني حاجه تعلمتها مليحه، انه كل واحد نعطيه على حساب عقله. يعني اللي يضحك نضحك معاه، اللي يكون رزين نكون رزينه معاه. كل واحد نعطيه هواه. علاش؟ باه تعيش في الدنيا هذه. باسكو الا خلط الانسان اللي يكون رزين وتكوني رزينه معاه تستفادوا من بعضكم الزوج. الا واحد مسكين دايتو الدنيا نضحكوا معاه اكيد ما ندوش منه، نحاولوا ننصحوه. اسمع النصيحه اللهم بارك، ما سمعش النصيحه كل واحد يروح في طريق. هكذا خير. الناس كما يقولوا معادن، والناس اللي تعرفوهم كل واحد كيفاش على حساب ما يفهمك. كاين اللي يفهمك بسرعه، كاين اللي يفهمك ببطء، وكاين اللي يفهمك بطريقه غلطه، وكاين اللي يفهمك صحيحه. يعني على بها نحاولوا نتفاداو كل الامورات اللي تجرحنا، ولا يعني نعملوا حساب لكلامنا باش ما نقولوش باللي هذاك الانسان جرحناه، فقط لا غير. وهذه هي الدنيا، وما زلنا نتعلموا ونزيدوا نتعلموا. وكما تشوفوا انا خلصت دوك معاكم نقول لكم ونعاود لكم مبروك عواشركم، ينعاد عليكم بالخير والصحة والهنا ان شاء الله. والعقوبة العام الجاي ان شاء الله تكون اكيد واكيد بطبيعة الحال يزول علينا الكورونا هذا، والناس كامل تكون بخير وعلى خير. وكما تشوفوا عملت هذه كما راكم تشوفوا اون تارت باردة عملتها. وهنا نقول لكم بسلامة وشهية طيبة، ودمتم في رعاية الله وحفظه. وأكيد أكيد ما تنسونيش بلايكاتكم وتشجيعاتكم وتعليقاتكم الراقية. في أمان الله وحفظه. لن ينسانا الله، سيؤتينا من الغيب أحلى، فينسينا ما قاسينا. لن ينسانا الله، لن ينسانا الله، وسيغنينا به عن سواه، فلا نطلب إلا إياه. لن ينسانا الله، لا ينسانا الله، ستحط قلوب وجباه على أرضه شوقا وصلا. لا